انا ما كثرش على هاد الشيء هادي، parce que هادي c'est de la bassesse، ولينا Niveau شويه. حابط ال niveau، مش غير حابط، راح كاع يتيك. ولكن نقول كلمة واحده، كنت ورينا هذاك السيد هذا اللي le faux algérien اللي سرق البالون. هاوليك سيد. صح، شوف ال survêtement تاعو هكذا. وري ال survêtement تاعنا. Survêtement تاع بيتكوفيتش. اللي جات. اعطينا. شوف Adidas، normalement نعطيو له survêtement باش يبان حطه، لان ال survêtement هذا اللي هو رافدو survêtement عيان. وزيد البالون كي راهو شادو، باين بلي قالوا له شدو باش تبين بلي بالك يروح هذا البالون، تقول فيه الذهب هذا البالون. حنان والله. في حنان. لا لا، حبوا حنا ولا حبوا نبعثوا لهم لهذا السيد هذا، انا ما نتهمش اي واحد، mais هذا السيد هذا ولا هو ويقول سرقته، ولا حب نبعثوا له 2 millions de ballons من دقيقه. ما يعرفش الجزائري اللي راهم لتما يشريوا له بالونات، ماشي la délégation. شبيه هذا؟ ولات la bassesse، ولينا لواحد الدرجة تاع هذا بالون ومن بعد لا لا حباس لا. هاد السينما، احنا الجزائريين حشمنا حشمنا حشمنا، mais y a des limites à tout، y a des limites à tout. هذا ما كان. اللي راه يدير في هذا السينما لازم يحشم على عرضه، هذا ما كان. ما عارفين شكون، ولكن يحشم على عرضه. احنا رانا c'est une nation بقيمتها، برجالها، بتاريخها، ما يجيش يلعب بينا بهذا الستي هدايا، خاطرش كي تولي في حاجة اخرى ننجمو نديرو حنا اكثر من هذا الشيء. ولكن اللي دارها هذا ما يكون الا يكون. ما تاثرش هذه على اللاعبين؟ ما تاثر، هذه تاثر نتايا. لا، وسائل الاعلام كامل تحدثت عليها. ايوا، وسائل الاعلام خدمتهم، même دوكا تهضر على ستيلو يحبوا يكبروه باش يخدموا، c'est normal. Mais اللاعب واش راح له في هذا؟ اللاعب يدخل يونطريني وكله، يروح يحضر روحه للمقابله وخلاص. هذه لو كان ما جبدتهاش انت، هذه ما عندها حتى قصه. انا ليا هذه، انا ليا لو كان ما هضروش كاع عليها. عليها. لا، ما هضرناش عليها تماما. ولا دوك انت هذا البالون دير له سينما، لو كان تشعل CNews ولا BFM TV تموت بالضحك، تموت بالضحك. une biche، policiers يصدموا عليهم وكذا، c'est ولاد c'est. صح، لا راني معاك، صح. ال niveau ما كاش كاع، ما كاش. Alors انت هيا passons مالا. ما جوز. هيا جوز هيا.